السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي قناة جاتو في جاتو. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعضينا جاتو اقتصادي جدا، ببيضتين اتنين بس، وكمان في الخلاط وبدون تعب، بكريمة جديدة جدا هي كريمة الكراميل. يمكن أول مرة تعمليها وتجربيها، هتعجبك جدا. بس تابع معايا الفيديو للنهاية إن شاء الله تستفيدي. بس حابة أقولك الأول، لو أنت أول مرة تشوفي القناة يا ريت تشتركي وتفعلي الجرس وتحطي لايك للفيديو لو عجبك، ويلا بينا نشوف الجاتو اتعمل إزاي. اول حاجه كده في البوله هننزل بيه كوبايتين من الدقيق لجميع الاغراض، ومعلقتين كبار كده من النشا، وباكو كيك شيف الباكو كله، وده بالظبط 23 جرام، ربع معلقه صغيره من الملح. وهنخل كده كل المواد الجافه دي مع بعضيها بالطريقه دي، وهقلبها كده وهركنها على جنب، وهجيب الخلاط بتاعي وهستخدم 2 بيضة بس يكونوا كبار وبدرجة حرارة الغرفة أو بدرجة حرارة المطبخ. أنزل عليهم بكوباية من السكر، كوباية من الحليب الدافئ، حوالي نص معلقة كده من الفانيليا، ونص معلقة صغيرة من أسانس الحليب وده اختياري، ومعلقة صغيرة من الخل، ونص كوباية من الزيت أو السمنة أو خليط ما بينهم. وهضرب كده الخليط في الخلاط لغاية ما يتجانس ويبقى ناعم معايا تماما، وهنزل بيه طبعا على الدقيق. هقلب كده، وطبعا مش عايزة افرط فيه تقليب الخليط. هنزل في صاج كده 28 في 45، وهفرده بالطريقة ديت، ويكون مدهون طبعا من قبل، وادخله الفرن على درجة حرارة 180 في وسط الفرن لمدة 20 دقيقة، واخر 3 دقايق كده انا هحمر الوش بتاعها. بعد كده انا هعين الزيادات اللي فوق، ولو في منطقة كده عالية ممكن اعين الزيادات بتاعتها. في جزرولة كده او في حلة صغيرة كوبايتين من الحليب، ومعلقتين من النشا كبيرة، ومعلقة من الحليب البودر، معلقة من الكريم شانتيه البودر اللي هو بدون سكر، ومعلقتين من السكر الناعم، ونص كوباية من صوص الكراميل اللي هو الجاهز او انت لو عملتيه، وطبعا طريقته مشهورة جدا وموجودة بكثرة. طبعا هحط كل دوت على النار لغاية ما يربط معايا ويبقى بالقوام ده كريمي. طبعا انا هغطيه واحطه في الفريزر يجمد معايا او يبقى ساقع جدا معايا. نيجي للكريمه، انا هحط كوبايه من الميه الساقعه المتلجه، وكوبايه واحده بس من الكريم شانتيه البودر اللي هو بدون سكر، وكمان مش هنحط سكر خالص لان احنا حاطين في الكريمه اللي احنا عملناها من شويه. تمام، لغايه ما قوامها كده يرتفع. ودي طبعا كريمه الكراميل اللي احنا عملناها سوا، وهوفر كده حوالي معلقتين، هضيف عليها معلقتين من الكريمه اعمل بيها روزيتات في النهايه. طبعا هقلب كده واضربها كده ضربتين لغايه ما يتجانس كل الكريمه مع بعضيها، وهبتدي طبعا احشي بيها. ده القوام بتاعها، انا هحشي بيها كده على طول على الكيكه اللي احنا طلعناها، ومن غير مس الكيكه ولا حاجه، هي طريه جدا وهشه، وهتشوفي في النهايه هي شكلها عامل ازاي. الكيكه دي بتبقى طريه جدا وهشه، يعني مش محتاجه اي سقيه. نيجي كده للصوص اللي من فوق خالص، يعني بالظبط حوالي 100 جرام من الشوكولاته البيضاء، عليهم تلت كوبايه من صوص الكراميل، وهنعملهم كده على حمام مائي. تمام، وهنفردهم كده فوق الكريمه بطريقه عشوائيه كده، وابتدي احاول ان انا اوزعها بالشكل ده، يعني كده شكل رخامي. وبعد كده انا هشكلها بعود الخله، يعني هعملها كده زي المربن كده، يديني بس كده شكل رخامي. عايزه اقول لكم طبعا صوص الكراميل مع الكريمه بتاعه الكراميل اللي احنا حطيناها مديه بصراحه طعم جميل جدا ودسم جدا، وكمان مش مسكره قوي، يعني السكر فيها معتدل جدا. انا هعمل روزيتات بسيطه جدا كده على حروف الجاتو. وطبعا التزيين اللي انت عايزاه، ممكن تحطي كريسب
يعني التزيين دوت ممكن يرجع لك انتي. شكل نهائي سيمبل جدا، ولكن الطعم بصراحة خطير. جربوه بجد بجد هيعجبكم. وكريمة الكراميل دي هتعجبكم جدا. مش مسكرة خالص، الطعم بتاعها معتدل جدا، والكيكة زي ما انتوا شايفين كده هشة وخفيفة. وكمان استخدمنا بيضتين 2 بس، وفي الخلاط يعني بدون اي تعقيدات. ده الشكل النهائي بتاعها. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. ان شاء الله اكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. ما تنسونيش بقى في اللايك لو عجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.